تليفون واحد خلق واحدة من أقدم الموظفات في بلدية مدينة بنزرت تدخل في دوامة ما كانش تتخيلها في أخيب أحلامها. جاسوس روسي استغل منصبه بالسفارة الروسية وكون علاقة غرامية مع هالموظفة، واستغل حبها ليه وبدأ يكون في شبكة جوسة تتكون من عدة موظفين في عدة بلديات تونسية، منها باب سويقة والعوينة. وبمرور الأيام تم تغييره بجاسوس آخر واللي سارع في وتيرة التجسس، وصل للمناطق أكثر حساسية في قاعدة البيانات التونسية. في اللحظة واللي كان يتوقع فيها أنه بعيد على أعين الأمن تم رصده وتفكيك هالشبكة. إذن عزيزي المشاهد، شنو هي علاقة الجواسيس الروس تونس؟ وشنو كان دور سامية الموظفة البسيطة؟ كنت تحب تعرف القصة كاملة؟ معليك كان تبعنا. سنة 2011 من داخل بلدية بنزرت مكتب قديم، خبرها متناثرة وأوراق تستنى في التوقيع، وفجأة هاتف قار ينوقص. تتقدم سامية رئيسة مصلحة أربعينية وواحدة من أقدم الموظفين بالبلدية، ترفع السماعة واللي على الطرف الآخر راجل بحكي باللغة الفرنسية. قدم روحه على أساس أنه ميخائيل المدير الرسمي للمركز الثقافي الروسي التونسي. مطلبه كان قائمة اسمية بالمواطنين الروس المقيمين في بنزرت. بعد تردد سامية وافقت على تلبية المطلب، لكن ما كانش في بالها إنه هالاتصال هو الشرارة الأولى لبداية أكبر عملية تجسس في تاريخ تونس. وبعد هالاتصال الأول لمر موقفش غادي. ميخائيل بدأ يظهر بانتظام في مكتب سامية. حجته كانت بسيطة، الاطلاع على السجلات الرسمية. سامية تعاملت معاه مثل أي مواطن أجنبي يحتاج خدمات في البلدية، وما كانش في بالها إنه راه الهدوء رواية ما أكبر. أسابيع مرت والزيارات تكررت، واللغة الرسمية بدأت تتحول تدريجياً إلى أحاديث جانبية، ابتسامات صغيرة في ثقة متبادلة. ثم وفي لحظة غير محسوبة خرج اللقاء من المكاتب المليئة بالملفات إلى فضاء آخر، وبدأ أول لقاء خارج الإطار المهني. تسارع الأحداث يخلينا نتساءل علاش ميخائيل اختار سامية من بين كل الموظفين، وشنية كانت أهدافه من هالعلاقة. ركز معايا في هالزوز نقاط وخلينا نكملوا قصتنا بالترتيب. في واحدة من ليالي رمضان سنة 2011 خرجت سامية مع ميخائيل الأول مرة في لقاء غير رسمي. اصطحبها بسيارته. وقتها لاحظت سامية إنه الترقيم المنزلي متاعها يتبع للسلك الدبلوماسي. تفصيل صغير زيد أكد لسامية بانتماء ميخائيل الرسمي للدولة الروسية. سلم ميخائيل لسامية ظرف مغلق، ومع عودتها للمنزل وفتحه وجدت مبلغ قدره 700 دينار بالعملة التونسية. وهذا كان أول خيط مالي باش يحول علاقة من مجرد تواصل دبلوماسي إلى علاقة تواصل تحت الطاولة. تعاون ميخائيل مع سامية ما كانش هو الوحيد. ميخائيل بدأ يبني في شبكة كاملة ومتكاملة بنفس الأسلوب مع موظف آخر واللي كان اسمه مراد، واللي يعمل في بلدية باب سويقة منذ 2007. ومباشرة بعد الثورة تحول مراد إلى رئيس القسم الحالة المدنية ببلدية باب سويقة، منصب يتيح له الوصول إلى وثائق ومعطيات شديدة الحساسية. ولقاؤه الأول تم مع ميخائيل في بداية جوان من سنة 2010. رجل روسي دخل بلدية باب سويقة كأي مواطن أجنبي، توجه مباشرة نحو مراد لاستخراج وثيقة، سلمها بشكل قانوني ومن ثم غادر. لكن في سبتمبر من نفس العام عاد ميخائيل بسبب بسيط، وحب يشكر مراد على خدمته السابقة، ودعا مراد للغداء، وهالأخير مرفضش هالدعوة. وبدأت هالعلاقة تاخد طابع شخصي. بدأ ميخائيل يطرح أسئلة دقيقة حول الإجراءات المعتمدة لتسجيل الولادات وكيفية التعامل مع الملفات داخل الإدارة. وفي نهاية اللقاء سلموا مبلغ مالي قدره 150 دينار مع 20 دينار إضافية واللي اعتبرها أجرة التاكسي. العملية مدروسة والعملية منطقية.
يعني ما نجمش نشري حاجة بين ظفرين تعتبر تافهة، لأنه أكيد عون الاستخبارات اللي تعاطى مع العون البلدية الموجود في تونس أكيد رو إلى بناليزي الحكاية، أكيد رو قالوا راه حكاية تافهة وخرج لي شوية مضامن وكذا وخذ متاعك على أساس أنه هذيك هو. ومن وقتها وليت هاللقاءات دورية وتتم مرة كل شهر بعيداً عن أعين الناس وبتواتر منتظم. لكن مراد لم يكن سوى قطعة أخرى من شبكة معقدة نجزتها المخابرات الروسية بهدوء من قلب البلديات التونسية. وفي نفس الفترة مراد كان يمد بشهادات ميلاد ومعلومات تقنية من الأرشيف الإداري القديم، في حين أنه سامية كانت تفتح له الأبواب نحو معطيات أكثر حداثة وتوفر له إمكانية الاطلاع على ما يحدث داخل النظام الرقمي الجديد لهالإدارة. والمفارقة إنه ما كانش فما حتى تواصل ما بين سامية ومراد، وما كان حتى واحد فيهم يعرف إنهم ينتميوا إلى نفس الشبكة. وبعد أكثر من عامين من جمع المعطيات من إدارات تونسية مختلفة في نظر المخابرات الروسية، ميخائيل لم يكمل المهمة المطلوبة منه. تم نقله لمهمة أخرى في مكان آخر وتم استبداله بشخص جديد واللي كان اسمه كيمران راسيم أوغلو، والمعروف باسم كريم. رسميا كان يشغل منصب سكرتير أول بالسفارة الروسية في تونس. ومع وصول كريم تبدلت قواعد اللعبة، فمقابلته مع سامية ما كانتش تتم في بنزرت بل كانت تتم حصريا في تونس. كريم هو الآخر كان يبني في شبكة متكاملة، ولإتمام هالمهمة قرر إضافة عنصر جديد واللي كان اسمه إحسان واللي يشتغل موظف ببلدية حلق الواد منذ 2007. وسنة 2010 تم ترقيته ليشغل منصب في دائرة العوينة. وأول لقاء مباشر مع كريم كان في صيف 2013. وقتها ادعى كريم رغبته في تسجيل ولادة كان تأخر عن تسجيلها بعد المدة القانونية وتجاوز الأجل المسموح به بمدة 10 أيام. إحسان واللي كان الموظف المسؤول رفض هالطلب وجابوا أنه لا يمكن تجاوز القانون. وقتها فهم كريم وغادر دون ضغط ودون استكمال الطلب. وبعد بشهرين عاود ظهور كريم في بلدية العوينة واقترح على إحسان إنهم يشربوا قهوة خارج المكتب. وإحسان واللي لم يكن يعرف حتى جنسية محدث وافق على هالطلب. وفي نهاية هاللقاء قدم كريم الإحسان مبلغ بسيط قدره 40 دينار، ورغم تردد الموظف إلى أنه في الأخير تقبل بهالمبلغ. وبدأ كريم رسمياً بتفعيل علاقته مع إحسان، وجاه هالمرة قائمات اسمية تحتوي على عدد كبير من المواطنين، وطلب بشكل مباشر الحصول على شهادات ميلاده. وحسين ما راش في هالطلب ما يدعو للشك وأمن له الوصول إلى طلباته. وبعدها عاد كريم طلب مختلف وقال إنه يبحث عن صديق تونسي قديم فقد الاتصال به، وكل ما يعرفه إنه من مواليد ما بين 1980 و 1990 ومسجل ببلدية العوينة. معلومة مبهمة، لكن إحسان خليه يطلع على سجلات العوينة، شرطه الوحيد إنه يكون حاضر. كريم وافق، تصفح السجلات، دون اللي حاجته بيه، ومن ثم غادر. ومن وقتها لم يلتقي بإحسان مجدداً. وبالعودة إلى بقية أفراد الشبكة، بداية من مارس 2014 بدأ كريم يطلب معطيات أكثر دقة وتحصل على نماذج فارغة لشهادات الميلاد، شهادات وفاة وعقود قيران. وكل ما زاد توغله زادت حساسية الوثائق، وفي بعض الحالات لم يكتفي بالنماذج والصور بل أنه تحصل على سجلات رسمية للولادات والوفيات. وبسبب احترافية المبعوث الجديد كريم لم يطرح أي سؤال ولم تسجل أي إشارة قلق. ومع وصولنا لمارس من سنة 2015 عاود كريم الاتصال بمراد وطلب منه أنه يبحث في السجلات عن فتاة تدعى مريم بن إدريس والمولودة سنة 1986 والمسجلة نظرياً ببلدية باب سويقة. مراد بحث، لكن في الوثائق الورقية القديمة كان هناك تسجيل يدوي غير محدث، مشكلة بسيطة كما اعتقد. فما كان من مراد إلا أنه سارع بتسويتها وقام بإدراج مريم في النظام الرقمي. واللي ما كانش يعرفه إنه مريم بن إدريس لم تكن موجودة لا في الواقع
ولا في أي سجل رسمي. كانت شخصية وهمية تم اختراعها بالكامل، ومراد من حيث لا يدري أدخل اسم وهمي في قاعة البيانات الرسمية للدولة التونسية. وهالنقطة الاختيارة باش تقودنا مباشرة إلى يوم 16 ماي من سنة 2015 أمام كنيسة مدينة بنزرت. الساعة كانت تشير إلى 6 مساء. كريم كان واقف، ما كانش في باله أنه سامية تم القبض عليها منذ الليلة السابقة، وأنها وافقت تحت ضغط التحقيق أنها تتعاون مع وحدة مكافحة الإجرام. وما أن اقتربت منه حتى تحرك أعوان الشرطة، اقتربوا منه بهدوء، طوقوه واقتدوا إلى مركز الأمن. والعملية كانت سريعة، نظيفة وحاسمة. في وحدة مكافحة الإجرام بالعاصمة بدأت جلسة الاستماع، وفي كل مرة كان يطرح عليه سؤال عن السبب الحقيقي وراء أفعاله. كان الجواب واحد بارد وثابت، واللي هو الرفض. والتحقيق لم يدم طويلا، فكريم كشف في النهاية عن صفته، واللي هي سكرتير أول في السفارة الروسية بتونس. وضعه الدبلوماسي نحل الحصانة، لكن قبل إطلاق سراحه رافقته الشرطة لتفتيش محل سكنه، واللي لقاوه غادي كان صادق: شهادات وفاة وميلاد وزواج، ملفات متكاملة لحالة مدنية موازية جاهزة للاستعمال. لكن لا عقاب، لا محاكمة ولا محاسبة. كريم ما كان يخاف من شيء، وبفضل الحصانة الدبلوماسية غادر البلاد كما دخل. وبالنسبة للأحكام القضائية فإنه سامية ومراد وإحسان تم الحكم عليهم بأحكام تتراوح من 8 ل 15 سنة. وفي الأخير عزيزي المشاهد، ما تنسيش تتفرج في الحلقات السابقة وتنتظرنا في الحلقات الجايين.